سنابل خير تجمعنا، والله الحافظ يحمينا، والقلب يفيض بنا فرحا وبكل أمان يروينا. مع الأيتام لنا قصص تسمو ترقى وتغذينا، فحاضرنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد، ما شاء الله، جزاكم الله، وفقكم الله، حفظكم الله، سبحان الله، الله أكبر، ما شاء الله، مشروع البير الخير، مشروع الحياة، صدقة جارية، عن المرحوم عرسان أحمد زرزور، والمرحومة الحجة حلوة عرسان سعد شلبي رحمهم الله إكسال، جزاهم الله خير الجزاء، ويبارك في أموالهم وأولادهم وذرياتهم، ويسقاهم من نهر الكوثر، ويجعل الله هذا العمل الخيري في موازن حسناته. شكرا لكم يا أهل الخير.